السلام عليكم البنات. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ان شاء الله في القناه ديالي. مرحبا بكم عندي. الا كنتو جداد في القناه ديالي ما تنساوش تابوناو عندي، الله يعطيكم الستر، وما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم وقت ما رحت ان شاء الله شي فيديو جديده. وما تنساوش كذلك تدعموني بلي لايك ديالكم وبلي كومونتير ديالكم. ندوزو مع طريقه. بالنسبه لهاد الوصفه البنات، اش غنقول لكم وصفه خطيره جدا، واعره، يعني اقل ما يقال عليها. وصفه خطيره على البشره، جدا واعره، لي توب فريمون لي توب. بالنسبه للفوائد ديال هاد بعدا المكونات اللي عندنا، غنحتاجو الزيت ديال زيت الصبار، هادشي بحال هكا غتلقاوها في لي فارماسي. غادي نحتاجو بذور الكتان، زريعه الكتان معلقه كبيره. وغادي نحتاجو اصفر بيضه بلديه. ما عندكمش اصفر بيضه بلديه غادي تستعملوا اصفر بيضه عاديه، ما كاين حتى شي مشكل. بالنسبه لهاد الوصفه البنات، واعره في التبييض، خطيره، كتبيض البشره، وكذلك صالحه بالنسبه للناس اللي عندهم التجاعيد. هذه بالنسبه للتجاعيد الي افيكاس فريمون، بزاف على هاد البشر، على هاد الوصفه هذه. بالنسبه للبنات اللي عندهم التجاعيد المبكره يطلق لهم اكثر، حيت غادي تعطيهم النتيجه في وقت قصير الى داوموها. بالنسبه لهاد الوصفه هذه البنات كتبغي دار على الاقل نهار لا في السيمانه الا بغيتي يبان لك النتيجه. يعني الا تبعتيها نهار لا مده شهر، غادي تحسي بالوجه ديالك واعر، فريمون واعر. بالنسبه للاصفر البيض معروف عليه، يعني معروف الفوائد ديال الاصفر ديال البيض، وكذلك الفوائد ديال زرعه الكتان حتى هما غنيه عن التعريف. بالنسبه لشكون اللي غيستعمل هاد الوصفه هذه، بالنسبه للبنات اصفر البيضه الا تخلط مع زرعه الكتان تليق لجميع انواع البشره، تليق البشره الدهنيه، البشره الجافه، البشره الحساسه، ما خفتو منها حتى شي حاجه، حيت كامل هذا الشيء مواد طبيعيه 100%. بالنسبه لطريقه الاستعمال البنات عندنا اصفر بيضه، معلقه كبيره ديال زرعه الكتان، وغادي نحتاجو 5 قطرات فقط، 5 قطرات ديال زيت الصبار. ما عندكمش زيت الصبار غادي تبدلوا بالنسبه لزيت التين الشوكي حتى هي زوينه، راه بحال اصلا. بالنسبه للتين الشوكي، ولا الا عندكم الزيت ديال الورد، حتى هي زوينه عندكم. هذه غتستعملوا هذه. ما عندكمش كاع الزيوت تقدروا تستغناو على الزيوت وتستعملوها غير بجوج صافي فقط، يعني زريعه الكتان واصفر البيض. بالنسبه لهاد الوصفه البنات كدار غادي ديروها على البشره ديالكم اللي ضروري تكون نقيه من قبل، يعني تكونوا غسلتوا وجهكم مزيان ودرتوا مقشر ديالكم، المقشر المعتاد ديالكم، ولا المقشر اللي عطيتكم، ولا مقشر عادي القهوه والزيت يعني القهوه والزيت راه اي واحد كيعرفو. غادي تقشروا البشره ديالكم مزيان وتغسلوا الوجه ديالكم وتستعملوا هاد الوصفه هذه، وغادي تخليوها من 25 دقيقه حتى ل 30 دقيقه، وكما قلت لكم نهار لا مده شهر ان شاء الله، وغادي تلقاو عليها نتيجه مضمونه 100%. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو البنات، واخا خفيف ظريف كما كنقول لكم ديما كما العاده، فيديو صغير، مي نتمنى فريمون تجربوا هذه الوصفه، حيت فريمون كتستاهل، يعني كتستاهل التجربه. سورتو الناس اللي عندهم ليطاج، كما قلت لكم، سورتو الناس اللي عندهم ليطاج في البشره ديالهم تليق لهم بزاف. والناس اللي عندهم الكلف، والناس اللي عندهم اثار الحروق ديال الشمس، سواء ناتجه عن الشمس سواء ناتجه عن حب الشباب، تبعوا هذه الوصفه وردوا عليا الخبر. نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو كاملين بخير وعلى خير، ونتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله. مع السلامه.